يلا ولك اخو المنيوك الزعيم العيري، الله يجعل عير بنات الحسكة يا اخو المنيوكة. اليوم ما ترضى لك تقول لك عير بجمجمة كس اختك يا اخو المنيوكة. يلا يابا نداء يصعد على بنات الحسكة يرعد، بنعدكم صياد الزلم صقار بنات الحسكة، خليهم مثل تحت عير ما تقعد الا يا اخوت المنيوكة. يلا كبيركم وكبير اهلكم صعد على الماي قديش الحلبي بسيطة وعالي الشخصية، بنات الحسكة طقش الاخاوة تخضع علي لعيون ابن امي ابو احمد السوري. يلا ولك اخوتي القحاب، يلا تعالوا لهم ولك سرسرية. اليوم طقش الاخاوة راح نجيلكم بنات العير اللي مسمينها بروحه الحسكة، مدري انه اقلب على طياس بنات الحسكة واسوي بيهم ديسكا اخوة القحبة، مدري اكل ولا اشرب على طيس خواتكم اللبسة. اليوم اشلح بنات الحسكة من لبسه وامسك اخت الزعيم الحسكاوي من كسها. يلا ثبت ولك اخو النيجي ثبت. اليوم الزعيم الحسكاوي راح اقلع اختك في زبة محمود بن راح انيجي اختك وطوبز اهلك يا اخو المنيوكي ورا الحدود. نايك اختك في زب عبود راح انيجي اختك وخليها ما تنخفي الا من ورا زبي عن الوجود. انا معروف يا اخو المهبولة، لما اصعد ما اخلي الاركان الا تفوت على عيري وينيكون بنات الحسب يا اخو المليوكة. جوك كلياته يا اخو القحبة يقلبوا عليك. اليوم ما اخلي امك الا نيجها واخلي ابوك يبكي على ايديك. اليوم اختك القحبة تجي تفحط وتفكر اني عيري ما هين الا لانيج اختك على اخت بنات الحسكة وابين لعيون ابو احمد السوري اخلي كل شي هين يا اخو القحبة. يلا ولاك اخو النيجة بدك تثبت اختك ما تنضغط، ها لازم ما اعبرك.